الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 3 يونيو. يواصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات خاركيف، كراماتورسك، ميرنوغراد وغيرها من الجبهات. الوحدات الروسية تمكنت من استعادة السيطرة على إحدى البلدات في جبهة خاركيف بعد الهجوم الأوكراني المضاد في جبهة فولشانسك. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولو سمحتم قبل أن نبدأ، هناك فيديوهات كثيرة في القناة غير الحرب بين روسيا وأوكرانيا. أتمنى الدخول للقناة، مشاهدتها ومشاركتها، وتستفيدوا منها بأكبر قدر ممكن، وتدعوا غيركم يستفيدوا منها عبر إرسالها إليهم. ونبدأ الآن بجبهة خاركيف، هنا تحديدا في محور فولشانسك. الجيش الروسي تمكن من التقدم مجددا واستعادة السيطرة على كامل سينيلينكوفي. كما تلاحظون هنا، العمليات الروسية أدت إلى السيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الزهري. هذه المساحة التي تشاهدونها أمامكم هي بعمق 1.75 كيلومتر على طول المنطقة هنا، وبعمق 880 مترا. القوات الروسية لم تسترد فقط سيلينكوفي، بل أيضا سيطرت على أجزاء إضافية من ليمن استردت السيطرة عليها. وتبقى أمام الوحدات الروسية هذا الشارع الموجود هنا لاستعادة السيطرة الكاملة على قرية ليمن. وهنا القوات الأوكرانية تتمركز في هذه المنطقة وتحاول التصدي للجيش الروسي ومنعه من استعادة السيطرة الكاملة عليها. الروس يهاجمون بقوة ويحاولون استردادها، وأيضا القوات الروسية تعمل على الضغط أكثر باتجاه سهيلني لاسترداد السيطرة أيضا على هذه القرية. وبالتالي اليوم الجيش الروسي يشن بتشكيلات مختلفة من قوات من منطقة الشيشان، من 128، من الفوج 41 فرقة 72 وغيرها من التشكيلات، والفوج 1009 يشن هجمات في هذه المنطقة للضغط بشكل كبير. البعض قد يسأل ماذا عن فيلتشا؟ فيلتشا أيضا تشهد مواجهات بين الروس والأوكران، حيث أيضا تحاول وحدات روسية الضغط باتجاهها لإبقاء القوات الأوكرانية في حالة تأهب ومنعهم من إرسال تعزيزات من هذه المنطقة إلى هاتين البلدتين حيث تحدثنا عنهما. هذا هو الوضع في جبهة فولشانسك مع استمرار المعارك بين القوات الروسية، سواء الفرقة 69 الموجودة في كامل هذا الامتداد والفرقة الأخرى الموجودة في هذه المنطقة الفرقة 71، حيث تواصل القتال في محيط كرايشني وتحاول التقدم. على صعيد العمليات في جبهات أخرى، الجيش الروسي يواصل تقدمه في جبهة كراماتورسك، والوحدات الروسية اليوم تشاهدونها أمامكم الآن. كما تشاهدون باللون الزهري سيطرت على هذه المنطقة. هذه المنطقة أمامكم هي بعمق 1.21 كيلومتر وبامتداد 1.87 كيلومتر. الجيش الروسي يواصل الضغط أكثر فأكثر في محيط هذه البلدة مباشرة. الوجود الروسي اليوم موجودين في الجهة الشرقية ويحاولون الاقتحام من الجهة الجنوبية ومن الجهة الغربية. القوات الأوكرانية تحاول أن يكون هناك عرقلة قدر الإمكان، تحاول الحفاظ على ما تبقى من سيطرة لها في ري أولكساندريفكا. الروس يسيطرون على جزء منها، ولكن في نفس الوقت يحاولون أن لا يكون هناك أي اختراقات أو عمليات التفاف روسية على هذه البلدة. إضافة إلى ذلك الجيش الروسي يحاول الضغط على خطوط الإمداد للقوات الأوكرانية التي تأتي من المنطقة هنا أو من ميكولاييفكا في محاولة للضغط أكثر على القوات المنتشرة. معركة قوية جدا في هذه الجبهة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي ميرنوغراد كانت القوات الروسية قد تقدمت في المنطقة المحيطة نحو فيلني. الجيش الروسي تمكن من السيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. لا يزال تقدمات روسية باتجاه سومي، تأكدوا من متابعة الفيديو حتى النهاية. القوات الروسية تقدمت بعمق 710 أمتار بامتداد 1.38 كيلومتر على طول المنطقة. هنا تحرك الجيش الروسي لتأمين الجهة الغربية من هذا الطريق المؤدي إلى بلدة كوشيريفيار كما قلنا، وفي نفس الوقت نحو العمق أكثر
وهو بدوره يصل كما تلاحظون، يعني هذا الطريق يصل إلى دوبروبيليا من هنا وإلى كراماتورسك من هنا، وبالتالي الحركة الروسية نشطة في هذا الاتجاه. لا أحد يعلم كيف ينوي الروس التحرك أو الضغط، ربما هي محاولة تشتيت القوات الأوكرانية مجددا، ولكن العمليات قائمة في المنطقة. البعض قد يسأل عن قسطنطينيفكا. أحبائي، المعركة لا تزال قائمة في قسطنطينيفكا، ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة في ساعات الصباح. علينا انتظار لاحقا في حال تقدم الروس أو في حال تقدم الأوكران، سأخبركم بطبيعة الحال. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي سومي كانت القوات الروسية قد تمكنت من الدخول باتجاه إحدى البلدات التي كانت قد تحركت نحوها في وقت سابق بالأمس. نحن هنا نتحدث على طول الحدود الروسية الأوكرانية مع سومي. الجيش الروسي دخل قرية باشيفسك. هنا سيطر الروس على كامل هذه المنطقة وعلى المنازل الأولى من هذه البلدة. هذه المنطقة باللون الزهري باتت تحت السيطرة الروسية. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 1.13 كيلومتر بعرض الكيلومتر داخل المنطقة. هناك هذا طريق رئيسي وهذا طريق فرعي باتجاه القرية. القوات الروسية لا تزال تعمل في هذا الاتجاه. تحاول في نفس الوقت القوات الروسية التقدم نحو المنطقة هنا وربط مناطق السيطرة بالحدود الروسية الأوكرانية هنا كما تلاحظون، مع عمليات تقدم في هذا الاتجاه أيضا لربط مناطق السيطرة ببعضها البعض. المعركة قوية بين الروس والأوكران. الأوكران منتشرين في عدة قرى في هذا الاتجاه، وكما تلاحظون يعني هذا جزء من منطقة سومي، حيث الجيش الروسي كان قد تحرك في وقت سابق في هذه المنطقة منذ يمكن القول منذ يناير. كانت الوحدات الروسية قد سيطرت على هذه القرى والبلدات الموجودة هنا في 21 من يناير وفي 20 وغيرها في أشهر لاحقة في 5 من يناير، ثم لاحقا في أبريل وغيرها. كانت الجيش يعني قوات الجيش الروسي تواصل التوسع. أما على صعيد آخر في جبهة أخرى في سومي، كان الجيش الروسي قد وسع سيطرته في محيط ميروبيليا. الوحدات الروسية تقدمت بين ميروبيليا في سومي وبين ميلايفكا في كورسك في روسيا. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة هنا باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.4 كيلومتر بامتداد نحو كيلومترين. القوات الروسية تواصل التحرك في هذا الاتجاه. العمليات في المنطقة هنا متواصلة. الأوكران يحاولون قدر الإمكان مواصلة عمليات الدفاع في هذه البلدات، ينشرون قواتهم على طول المنطقة. التضاريس هنا فعلا صعبة جدا، خاصة مع وجود الأنهار، وجود الغابات في مناطق متفرقة ومختلفة، ما يسهل عمل الدرونات، الاختباء، الاحتماء. يعني فعلا هنا كثير من الغابات، منطقة مشهورة بالغابات. إضافة إلى ذلك القوات الروسية تحاول العمل باتجاه محيط زابسيريا، تأمين هذه المنطقة وتأمين المحيط، فيما الأوكران يحاولون استهداف القوات الروسية. الآن نصل مجددا إلى جبهة زابوروجي ودانيبرو. هنا أريد الشرح عن المعارك. لم يكن هناك أي تقدمات، ولكن لا تزال المعارك قائمة ومفتوحة. محاولات من الطرفين لإحراز تقدم، ولكن هناك تمسك بكل متر، ولكن في نفس الوقت هناك مساحات رمادية كما تلاحظون. الطرفان يتحركان تجاه بعضهما البعض من خلالها، ونفس الأمر باتجاه جنوب دونيتسك حيث المعركة قوية، خاصة بعد إرسال الروس لتعزيزات عسكرية كثيرة سبق وتحدثنا عنها. لذلك تأكدوا دوما من عدم تخطي أي فيديو، مشاهدة الفيديوهات جميعا، ومتابعة كل ما تقدمه قناة من محتوى. أتمنى أن تكون المعلومات فعلا مفيدة، ليس فقط في حرب روسيا وأوكرانيا، بل في مسائل أخرى أيضا لتعطيكم فكرة أوضح حول ما يحصل في هذا العالم. شكرا لكم دوما. أعود وأجدد طلبي دعم القناة لتستمر لتتوسع وتنتشر، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.